السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبخير. انا النهاردة بقى عامله لكم في الفيديو دوت عامله لكم ازاي نعمل الليمون المخلل اللي هنخللوه ونعينوه، وكل ما تسيبوا الحاجة في التخليل بتبقى احلى واجمل بصراحة. انا عندي هنا الليمون اللي انتوا شايفينه قدامكم دوت كده بالشكل ده اهوت. طبعا انا سلقت الليمون، حطيته لغايه ما سلقته في الميه، ما خدش اكتر من 7 8 دقائق، اكتر من 7 دقائق ما تطولوش، وصفيته لحد ما برد خالص معانا كده، ولازم يكون بارد خالص. وعندنا هنا الملح، وعندنا ملح ليمون، وعندنا هنا العصفر، وعندنا سكر، وعندنا حبه البركه، وعندنا الميه، ولازم الميه تكون مغليه وبارده خالص، وعندنا شطه، وعندنا خل، وعندنا الزيت بتاعنا. ودلوقتي بقى علشان نبدأوا نعملهم في الليمون بتاعنا. اول حاجه هنعملوها اللي احنا هنحط الليمون دوت نعبيه في البرطمانات. اول حاجه هنعملوها معانا المحلول الملح بتاعه، الميه بتاعته نظبطه الملح بتاعها. اول حاجه هعمل الميه بتاعه الليمون بتاعنا هنظبطوها. عندنا هنا لتر من الميه او 4 كوبايات اللي هما 250 جرام. هحط هنا لكل لتر 4 معالق من الملح اهو. ادي 1 كبار، معالق كبيره، 2 3 ادي 4. ماشي. وهنحط شويه ملح الليمون اللي هم معانا اللي في الجنب دولت اهمت، اللي في الجنب دول لوحدهم ده اهو. ده زي مضه حافظه كده. وبعد ما حطيت الملح وملح الليمون، عندي هنا معلقه من السكر اهوت، يعني ايه ادي نص، وادي يعني ايه نحط كده قيمه معلقه من السكر اهوت، يعني اللتر بياخد معلقه سكر. ماشي. وهنحط له معلقه من حبه البركه، معلقه حلوه كبيره كده، كلهم معالق كبيره. وهنحط العصفر بتاعنا اهو كده كده. يبقى احنا حطينا كل حاجه كده في الميه بتاعتنا. نشيلوا بقى الحاجات دي كده ونوسعه اهوت كده، ونقوم مقلبين بقى كل الحاجه بتاعتنا دي لحد ما تدوب كده. وطبعا عايزه اقول لكم حاجه، ان الليمون طبعا انا سلقاه وسبته لحد ما برد خالص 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 اهو. كده نقلبه كل الحاجات دي كده مع بعضها لحد ما الملح يدوب وكل حاجه تدوب اهو. اول حاجه بقى هنجيبوها نركنه ده كده على جنب، ونجيبوا بقى البرطمانات. عندك برطمانات ازاز، عندك ما عندكيش، انا عندي البرطمانات اللي انتوا شايفينها دي كان مكانها الشوكولاته اللي هي زي النوتيلا. وطبعا انا هحط فيها بقى الليمون. طبعا انا ما عنديش بقى البرطمانات اللي عندي بصراحه، يعني ايه انا لقيت ديت على قد الليمون كده، الاتنين دولت على قد الليمون بالظبط اهوت اهو. ابدا بقى هنا احط الليمون بتاعنا كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. ادي كده اهو. وطبعا كل ما نحط شويه ليمون نحط ايه شويه من الشطه اهو. طبعا الشطه مطلوبه جدا عشان يشيل المزازه بتاعه الليمون اهوت اهو كده. نحط برده هناك، نحط برده شويه شطه كده تحت الاول اهوت، نحط شطتين كده اهو كده بالشكل ده كده. ونحط شطه كمان اهوت كده. نحاولوا بقى نحط الليمون كده نظبطوه اهو. ومش عايزين في الليمون يبقى فيه مساحه، يعني ايه حاولوا يضغطوا الليمون كده اهو كده. حطيناه اهوت. وعايزه اقول لكم حاجه، ان الليمون ما تفتحيش عليه قبل يعني ايه 20 يوم كده، وما تكونيش سلقاه جامد علشان ما ينهريش منك، وهو هيبقى مظبوط معاكي بالظبط. طبعا انا غاسله البرطمانات دي كويس جدا ومعقماها جدا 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 اهو. ماشي. هنقوموا بقى ايه عاملين ايه، حاطين بقى الميه بتاعته اهو. شوفوا حاجه سهله جدا،
وعايزه اقول لكم حاجه نسينا نحطوها مع الميه قبل ما احط. عندنا بقى شويه خل، معلش كنت ناسياهم اهوت، شويه صغيرين جدا عشان الخل بيهري الحاجه، وهم اخر حاجه عندي باقيين كنت عايناهم عشان الليمون. وكمان انا سايبه لكم الفيديو بكل تفاصيله، حتى سبته يعني بالصوت الاصلي بتاعه، ما رضيتش اقص منه اي حاجه خالص. بس شنطه ايس ماشي كده بالشكل ده. نبداوا بقى ايه، نحطهم. نحط بقى ايه، نجيب بقى الليمون بتاعنا كده اهو، اهو كده بالشكل ده. صدقيني ليمون ولا اروع من كده. ونبدا نحط بقى ايه الميه بتاعته اهوت كده اهو كده بالشكل ده. كده حسيت ان الليمون مثلا عايز ميه كمان، حطه اهو كده بالشكل ده. ومعانا شويه من الزيت، واخر حاجه بقى هنحط شويه من الزيت بتاعنا اهوت، شويه زيت كده على الوش اهو. وبكده يبقى الليمون بتاعنا شوفوا متغطى خالص اهوت، بس هو اللي قابب بقى كده اهوت. شوفوا عامل ازاي، بسم الله ما شاء الله. شوفوا اهو. وبكده يبقى الزيتون الليمون بتاعنا بقى تمام وتخلل ومية مية ماشي اهو بالشكل ده. طبعا احنا بنعمل اعادة تدوير للحاجة يعني. وبكده يبقى الليمون بتاعنا بقى زي ما انتوا شايفينه كده جاهز قدامكم، واحلى ليمون ممكن تعملوه. وشوفوا بقى كمية الليمون اللي احنا عملناها، شوفوا بقى لو بتجيبوا برطمان زي ده من بره هيبقى عامل ازاي، انما انت عملتيه في بيتك وغسلتيه وسلقتيه في ميتك وشفت الطريقة وشفت كل حاجة انت عاملاها بنفسك في البيت، وكل حاجة من عندك من البيت مش مكلف ومن غير اي حاجة خالص، عملتيه ببساطة وسهولة. والليمون دلوقتي سعره جميل جدا ومتوفر في الاسواق، فيا ريت تلحقوا بقى تحدقوا الليمون. ونقفل عليه بقى كده بالغطيان ديت اهيت. انت عايزه تحطي برطمانات ازاز، عايزه مش عايزه انت حره، بس انا يعني عندي البرطمانات دي قلت ايه احطها وكده، احط فيها الليمون يعني ايه واخزن يعني زي ما انتم شايفينه كده، وبتقفل كويس وممتازه جدا جدا. ويا ريت لو بتشوفوني ما تنسوش تعملوا لايك لو عجبكم الفيديو، واشتراك في القناة لو وصلتوا معايا لحد اخر الفيديو، وتقولوا لي رأيكم في القناة ايه، وتكتبوا لي في التعليقات. واشوفكم الفيديو الجاي على خير، وباي باي.